Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khuzuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا عزيز يا جبار يا متكبر لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. أستغفر الله. يا رحيم يا رحمن يا جار المستجيرين يا ولي المؤمنين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبل. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم اغفر لي وارحم. سبحان العلي العظيم. يا مسبب الأسباب سبحان الحي الذي لا يموت. ربي اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك. سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى. سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم. أستغفر الله ربي وارحم. فالله خير خافض وهو أرحم الراحمين. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمنا بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا عزيز يا جبار يا متكبر لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم أستغفر الله لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم اغفر لي وارحم سبحان العلي العظيم أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر